مساء الخير عليكم والسلام عليكم، مرحبا بكم سور ما شان سوما اونيفير. نتمنى تكونوا لاباس en bonne santé en forme. اليوم فيديو خفيفه ظريفه. طليت عليكم برك باش نمد لكم لا ريسيت تاع لي سالي اللي كنتو وزافي انسيستي على لا ريسيت. لا بات هذيك اللي نديروا بها لي ميني بيتزا en même temps لي كرواسون. دونك راني رايحه نمدها لكم ونخليها لكم ان شاء الله في صندوق الوصف ولا لا بوات دو ديسكريبسيون. نبداو بسم الله. وقبل ما نبدا نعطيكم في لي زانغريديون. يعطيكم الصحه pour les retours تاعكم positifs. Merci beaucoup. Je suis très contente كي عجبتكم لا فيديو. Alors هاد لا ريسيت تري فاسيل، ما نستعملو غير فرشيطه، ما نستعملوش بيتران ولا روبو ولا و تري رابيد تمتم توجدوها. الوغ واش نسحقوا كاس تاع الحليب دافي. حنا استعملنا في هاد لا كونتيتي اللي شفتوها، استعملنا كاس تاع 250 مليلتر، ودرنا له 1 كويير سوب تاع السكر، 1 كويير سوب تاع الخميره تاع البولونجير يعني تاع الخبز، حبه بيض، 4 كاس تاع الزيت، ودرنا دي فين زيرب لداخل، ودرنا 1 كويير سوب تاع لو لي اون بودر ولا الحليب بودره. راح يجي لداخل العجينه تجي شابه لداخل لا كولور تاعها او ميم طون تجي بزاف طريه ومهويه، ولا فارين بيان سور باش نطمو بها هاد العجينه. اول حاجه نحطوا هذاك الحليب في اون تيرين، نزيدوا عليه السكر والخميره، نخلطوهم بيان سيو ماكسيموم ذوبوا الخميره، ومن بعد نبداو نزيدوا في الزيت والحبه تاع البيض، ونزيدوا هذاك لو لي اون بودر، ونخلطوهم مليح بالفرشيطه. نزيدوا لي فين زيرب ونزيدوا الملح. هنا الملح حطينا 1 كويير كافي معمره بيان، ونبقاو نحركو بيان بلا فورشات ولا بالفوي كيما تحبوا اللي تساعدكم. نحركو بيان ومن بعد نبداو بالعقل نزيدو في لا فارين. كيما شفتوا رانا هنايا استعملنا جوست لا فورشات غير بالفرشيطه. حتى قلت لكم يندمجوا كامل هذوك المكونات. وهنايا رانا بدينا نزيدوا في لا فارين حتى نتحصلوا على عجينه. هنا لا فارين يا با اون ميزور اكزاكت، كل وحده ولا فارين تاعها كيفاش، كاين تشرب كاين ما تشربش بزاف. دونك هكذا نبقاو نلموا فيها حتى نتحصلوا على عجينه تكون طريه. نعجنوها بيان، ندلكوها شويه كوميم. فوالا كيما راكم تشوفوا، نخليكم تشوفوا هاد لا فيديو توري لكم كيفاش. فوالا شوفوا تحصلنا على عجينه خفيفه وطريه. نخليوها تخمر، نغطيوها ونخليوها تخمر، وبعد ما تخمر نبداو نخدموا فيها. لها بيان سور الخمور ونبداو نخدموا فيها. شوفوا درنا دي سيركل كامل تعرفوا دوكا لا سويت. حطينا تقبناهم هذوك لي سيركل، درنا لاصوص طوماط. هذاك الطون كنا قطرناه من الزيت تاعو حطيناه من الفوق. طيبنا هادوك لي ميني بيتزا. وبالنسبه لي كرواسون، الوغ بور لي كرواسون كيف حكمنا لا بات بعد ما ديغازيناها، حليناها على شكل ان سيركل ولا دائره، وقطعنا دي تريونغل ولا مثلثات. ومن بعد حطينا هذاك الفرomاج اللي يجي فرomاج بلون ولا كيما حبيتو سولون ديسپونيبيليتي تاع واش عندكم. ومن بعد نحطوا هذاك الفرomاج كيما راكم تشوفوا ان بيتي بودان، ونلويوه عليه كيما راكم تشوفوا هكذا، باش دو تيل سورت كو يخرج لنا ان كرواسون. ونغلقوه مليح في لي كوتي، نسقموه كيما راكم تشوفوا، نغلقوه مليح باش ما يخرج لناش هذاك لو فرomاج. الفرomاج هذاك كي يدخل الكوشه ويذوب مع دوك لي فينزر، جو دي با الكو الشباب اللي يجي فيه.
وقبل ما ندخلوهم الكوشه دوك لي كرواسون نديرو لهم جون دوف وندردروا عليهم جلجلان ولا ساندويتش كيما حبيتو. حنا استعملنا لي دو ودخلناهم الكوشه. شوفوا كي حماروا نحيناهم، ما يدوش بزاف وقت في الطياب، 10 مينوت 10 à 12 مينوت ماكسيموم. Voilà, وهكذا لحقنا la fin de la vidéo. Vous avez tellement insisté على la recette راني حطيتها لكم. ما كنتش قادرة نحطها في la vidéo la dernière vidéo parce que جات بزاف طويلة باش ما نطولش عليكم. Voilà, j'espère تسيوها وتنجحوا فيها. صحة فطوركم والسلام عليكم. يا هلال أهلا أهلا كيف الحال؟